البرانيه بالدرسه تاع الكروية والثوم والقزبر، ولا اروع. شوفوا المرقه كي دايرة، وري لهم المرقه حمراء، بالمرقه حمراء ولا. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا يوم القيامة محمد صلى الله عليه وسلم. شو بغيتي ديري شوشو؟ بغيت ندير كيسموه البرانيه دنجال يوم الجمعه. جمعه مباركة حبيباتي. درت الزيت خضراء ودرت هذا فخذ تاع dinde complet، درته يتقلى مع البصل وخليته يتقلى. شنديروا les épices قاعون هنايا. قطعت الدنجال، شوفوا كي درت له، غسلته وقطعته كيما نقولوا هاك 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 هاك. ديريه في مصفات كيما هكا وديريه هكا باش يقطف، باش ما يشربش الزيت. الشيره تشوفوا هنايا شا درت هنا. راني دايرة فخذ تاع dinde complet، ها هو فخذ تاع dinde. درت الاخر نقلبه مليح. شندير؟ ندير les épices. شا تبغي هذه البرانيه؟ شا تبغي الدرسه تاعها؟ الدرسه من بعد تبغي القزبر وتبغي الكروية وتبغي الثوم، ياك؟ دروك درت البصل وغادي نزيد ندير الثوم اللي طحنته معاكم، نقليه معاها باش تجي شباب. ندير الثوم، شوفوا فيا هي normalement نديروه مع التالي مع القزبر ومع الكروية. انا نبغي ندير شوية دروك وشوية من بعد، ياك؟ هذا شنديرو؟ نديرو الحرور، شوفوا فيا مليح المبتدئات، خاصة المبتدئات. نديرو حرور، انا راني باغي نديرها حمراء اليوم. نديرو السكنجبير، نديرو السكنجبير، سكنجبير. نديرو كركب مع زعفران، انا مخلطه كركب مع زعفران. نديرو الكروية الجديدة اللي كنت شريتها جديدة، كروية ريحتها شابه بزاف جديدة. ديري نص مغرف طوماط تاع قوطي، تخلطي مليح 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 كيما هاك، تقلبي الجهة الاخرى كيما هاك كيما هاك كيما هاك كيما هاك. ديري شوية ملح، ما تكثريش، دنجال فاني درنا فيه الملح، وتخليه يتقلى مليح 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 مليح. فيه عظومه ال dinde هذا، بحال اللي ما يبغوش ال dinde زعما يحرزوا رواحهم، بصح حنايا موالفين ال dinde الشيرات، حنا ناكلو dinde، ما بغاو لا بالكوكس بالدواره لا طعام لا والو، بغاو البنون. اختي هاجر تبغي من بعد مرقي، هاجر بالمحاميه، هاجر تبغي الدنجال وما يبغوش الحمص، صح؟ باغي ندير نقلي بطاطا، باغي نقلي بطاطا بالبطاطا مدورة هيا والعقده، من بعد نوري لك كي ديريها. الدرسه سموها صاي. حبسي الماء هنايا، حبسي الماء وخليه dinde بالخفيف يطيب، dinde كي الدجاج، حبسيه وخليه. بعد نقول لك العقدة اش ديري فيها. الدرسه خلي الكروية، الدرسه ها هي، خلي الكروية والقزبر والثوم. من بعد بدات راني نقلي في الدنجال، وها هي قليت البطاطا، وها هو الدنجال دوك نزيد نقليه، وها راهي الاخر تاعنا يطيب، البرانيه تاعنا يطيب هيا. وهاي وجدت مقلة درت فيها الزيت والقزبر، غادي نزيد الثوم ونزيد ال قولي نتيا الكروية كبيرة. شا قبطت غادي ندير الدرسه تاع الاخرى تاع هذا البرانيه. قبطت الزيت، الثوم ها هو اللي كنت طحنته معاكم، والكرويه، ونقلوهم مليح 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 ونقيسوهم في وسط هذا الماء، متفاهمين؟ شيلات ها هي انقلات لنا، وها راهي المرقه تاعنا نديروها نرفدوها كيما هاك. ما شكون اللي صورني؟ يا بلادينا محنطه، راني مغبونه وحدي. ديروها كيما هاك. دوك انا نديرها كيما هاك، دوك نديرها وحدي، ندير مرقه في الطاوه هنا. خلطي خلطي، طشه طشه سموها. هيا تخلطي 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 تخلطي، هيا تخلطي مليح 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 وديريها كيما. البرانيه بالدرسه تاع الكروية والثوم والقزبر ولا اروع. شوفوا المرقه كي دايرة، وريهم المرقه حمراء، بالمرقه حمراء ولا اروع. ومن بعد قلت لكم تقبضوا تقيسوا الاخر، تقيسوا كي يقولوا تقيسوا الدنجال في المرقه كيما هكا، ايا وتاكلوا. وانا نموت على الدنجال، انا وهاجر قتالين تاع دنجال. تقبضوا ديروا كيما هكا، شوفوا فيا هكا، وديروا بطاطا تشمخوها كيما هكا. راهم يشوفوا، شوفيهم. بسم الله. ريحة الثوم، ريحة القزبر، ريحة تبان علينا محنطة. تهيتكم باش نحرزو. عجو نصرت هذا ال dinde فيه العيدان، حرزوا العيدان، انا نقلع لولدي العيدان. شوفوا ما شاء الله هكا. اللي بغيتو تشرو في رمضان شرو افخاذ كيما هكا، كيما احنا كيما هكا، شرو افخاذ كيما هكا. هذا في كيلو يدير 90,000، هذا 90,000 خد complet تاع dinde، يدير لك وجبة في رمضان. نبغيكم قانون.